صباح جار. صباح حبيبي، كيفك؟ الحمد لله تمام، انت كيفك؟ لك اخ، صار لي يومين ما نايم، بس اخبار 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 اخبار. لا هيك بتمرض، يومين ثلاثة بناكل كلنا نووي. بعيد الشر يا زلمة، انسى كله كذب. بوتين دق لكيم يونغ شخصيا. قال له 24 ساعة بدي احرق الدنيا كلها بالنووي. اوف، حطوها هاي على الاخبار؟ اتصال سري صار بيناتهم، ما حدا بيعرف فيه. طب جار، انت كيف عرفت فيه؟ في ناس ثقة موثوقة كانوا حدوا لبوتين خبروني. بصفتك شو خبروك جار؟ لك انت بتعرف مين انا؟ انت كذاب جار. انا كذاب؟ كذاب وموهوم. بكره بتشوف. انت تعا بعد الضربة ولكل حادث حديث. مقطوشة والحق الحمار عباب الدار، المي بتكذب الطيار. والله يشفيك جار. طب يلا بنشوفك جار. رايح؟ بدي احضر لي شوية اخبار. ايه عم بيقولوا في ضربة نووي. شو عم تحكي؟ مستحيل. ولا هو. انت بتعرفني جار، مصادري موثوقة. ها؟ إيه لنلحق نشرة الاخبار.